Bonjour chers élèves, alors aujourd'hui je veux expliquer la leçon les états physiques de la matière. Premièrement, on va voir les propriétés des états physiques de la matière. La matière existe sous trois états physiques: l'état solide, l'état liquide et l'état gazeux. المادة تنقسم إلى ثلاث حالات. عندنا الحالة الصلبة والحالة السائلة والحالة الغازية. هذا الدرس تكملة للدرس الماضي. أول شيء les propriétés d'un solide. غنشوفوا خصائص يعني الحالة الصلبة. On distingue entre deux types de solides, des solides compacts et des solides divisés. Des solides compacts ممكن نعرفهم comme un bloc unique de grande dimension. يعني هو تيكون عنده واحد الشكل خاص، يعني عنده les dimensions ديالو. Une forme propre، عنده شكل خاص. on peut le ciser avec les doigts. ممكن كنهزوه بيدينا، يعني الحالة الصلبة ممكن كنهزوه بيدينا. exemple un morceau de sucre. إلا خديت morceau de sucre يعني ممكن أني نهزو بيدي، ولا ان ستيلو ولا ان اوبجي ممكن أني نهزو. هذا كيتسمى الحالة الصلبة. غنمشيو دوزيام تيب هو دي سوليد ديفيزي. يعني من كلمة ديفيزي أنا شي حاجة اللي هي مقسمة. donc il se constitue dans de plusieurs unités de petites dimensions. On peut le ciser avec les doigts. Son forme dépend du récipient qui lui contient. عندنا هاد لي سوليد ديفيزي هما واحد الجسم اللي تيكون مقسم واحد الجزيئات اللي هي صغيره وممكن نهزوها بيدينا. مثال هو لو سكر ولا لو سال، يعني الملحه ولا السنيده ممكن اننا نهزوهم بيدينا، ولكن راه هو حاله صلبه يعني ديفيزي، يعني مقسمه ممكن نهزوه بيدينا وما عندوش واحد لا فورم بروبر. يعني الا حطيته في شي اناء غادي ياخذ لا فورم ديال داك الاناء اللي هو فيه. وكذلك حتى لو سابل، يعني الرمل اللي حطيته في شي قرعه ولا في شي اناء غادي ياخذ لا فورم ديالها، العكس ديال لي سوليد كومباكت كتبقى في نفس لا فورم. غنمشيو دوزيام ايطا هي propriété d'un liquide. On ne peut pas ciser avec les doigts. يعني في أي مادة كتكون في الحالة السائلة ما يمكنش نهزها بيديا. Il n'a pas de forme propre. Son forme dépend d'un récipient qui lui contient. يعني أي مادة في الحالة السائلة ما عندهاش واحد لا فورم ديالها، كتاخذ شكل الإناء الذي توجد فيه. مثلا حطيت الماء في واحد القنينة غياخذ واحد الشكل، حطيته في قنينة يعني من نوع اخر غادي ياخذ نفس الشكل ديال القنينه الثانيه. الا كنا تنلاحظوا في اي اناء يكون فيه مثلا الماء ولا الزيت، اي حاله سائله تنشوفوا الفوق ديالو كاين واحد لا سورفاس. هذه كنسميوها لا سورفاس ليبر، اللي كتكون ديما اوريزونتال اي بلون، يعني تكون سطح الحر ديال السائل، يعني كتكون مقاده واخا كنعوجوا الاناء كتبقى حتى الجهه الفوقانيه مقاده. هذا كيتسمى لا سورفاس ليبر دان ليكيد. هذا كل كيكون اون كونتاكت ديريكتومون افيك لير. ثالث حاجه غادي نشوفوا لي بروبريتي دان غاز. غنشوفوا خصائص الحاله السائله. لو غاز est un coup invisible، يعني هو واحد الجسم ولا هذا ما كيبانش لينا، invisible. il n'a pas ni de forme ni de volume propre. ما عنده حتى شي شكل وما عندوش واحد الحجم خاص به. on ne peut pas ciser avec les doigts، يعني الحاله السائله ما نكونش نهزوها بيدينا. il occupe tout l'espace qui lui offre، يعني يملأ الفضاء الذي يوجد فيه. الا كنا مثلا في قسم راه حنا جالسين ولكن راه الهواء داير بينا، كانت عندنا قنينه درنا مثلا عمرنا غير النص ديال الماء، النص الثاني راه كيكون عامر بالهواء. اي بلاصه خاويه كيعمرها لينا الهواء. الي اوسي الي كومبريسيبل اي اكسبانسيبل، يعني قابل للانضغاط وقابل للتوسع او التمدد. الا خدينا كمثال خدينا محقنه ودرنا فيها واحد السائل، الا ضغطنا
على المحقنه شنو كيوقع؟ الا ضغطنا على المحقنه يعني طبقنا عليه واحد القوه ديال كومبريسيبل، يعني تنضغطوا الحجم ديال هذاك السائل في المحقنه شنو كيوقع ليه؟ كينقص، ولكن الضغط عندنا تيتزاد. بالنسبه الى جرينا المحقنه كتوقع لنا السائل انه كيوسع، يعني كومبريسيبل، يعني تمدد لينا. شنو كيوقع ملي كيتمدد هذاك السائل؟ بالنسبه للفوليوم شنو كيوقع ليه؟ انه كيتزاد الفوليوم، كيتزاد. يعني هنا حتى لهنا سالينا الشرح ديال لي زيتا فيزيك دو لا ماتيير. دابا غنمشيو ليكسيك، يعني اهم الكلمات اللي شفنا في هذا الدرس وغادي نشرحوهم باللغه العربيه. ليتا فيزيك هي حاله فيزيائيه. سوليد كومباكت هو صلب متراص. سوليد ديفيزي هو صلب غير متراص. فورم بروبر يعني شكل خاص. ديمونسيون أبعاد. ريسيبيون إناء. لا سيرفاس ليبر هي سطح حر. كومبريسيبل قابل للانضغاط. اكسبونسيبل قابل للتمدد. الى هنا انتهى الدرس اليوم. كنتمنى نشوفكم في الدرس المقبل ان شاء الله، واللي ما فهم شي حاجه يحطها لي في الكومونتير، وكنتمنى انكم تكونوا تستافدوا من هذه الدروس، والى درس اخر ان شاء الله.